نعنوع. ها هو الميلود، انايا ما قلت له على النعجه الا شتو عند قريب شي ما عادش قاعد يهضر لي كلاها الحنش وما عادش هيو. حنش. قال لي حنش تاع قطنينه ونعنوع، قال لي كان حنش في قطنينه. قريب شي. اه. حنش هو قريب شي. كيف قريب؟ هاولي الميلود هو هدر النعجه صناها الحاج صيي. او هدر الميلود وقول له هو الحاج لا ما كان الحمد لله ما كانش مخلوع الميلود مالك. او هدر مع الحاج وقول له بلي يا ودي تحسنها فيا. يا وهدر مع الحاج خبر لك نوزنك. ها هدر لي انا الميلود. الحاج انا قلت لك هو قال لي كاين حنش هنا وبالك كذا كلاها. يا وهدر مع الحاج وقول لا، بصح قال لك راه عند قريب شي. المعجه عطاها لقريب شي وقول له بلي عطيتها أنا لقريب عطيتها شي. لقريب شي. واه وعطاك 200,000 وقال لك بلي عطيني يا ودي لا هذاك الكبش هذاك مالك. يا وغلطت فيها نعجة قرنيه وخسايب له كبشه الحاج. قال لي الحاج خلي ارجع ارجع ارجع، اسكت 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 الميلود اسكت. ما تهدرش. خلي نعنوع يهدر. خليه يهدر. راك داير طرطانه كبيرة انا ماما ما تهدرش. اسكت تشوف. قريب شي جا عنده قال له خاصني نعجة، قال له خاصني كبش راني بيديروا مع النعجه 50 ولا 60 واحد دير. ودي اسكت من الميلود. اسكت هاو كان نقول اسكت الميلود. ساي راني ساكت. اهدر اهدر نعنوع. غلطوا فيها، عطاه النعجه هذيك القرنيه صابها بقرونها خسب له كبش عطاه له وعطاه 200,000 داها ضربها la crème وظل يتبرد وكاع. ايه. لا عطاك 200,000. قال لي بدي الكبش. ها يا كريدي. وانا جبت لك الراس مالك مع المحقق نعجة. وراها كبش وراها كبش. يا ودي الكبش راه هنا الحاج هو عطاه النعجه القرنيه خسيب له كبش. وانا غلطت الحاج. وعلى انت ما تعرفش. هو انا وانا انت يا غلطته. وانت بلا ما تشاور. انت قريب شي قال لك اعطيني الكبش، عطاك 200,000 وقال لك اعطيني الكبش نديرو مع الزوايل. اللي موالف ندير الحاج قال لي هذه قال لي كانوا في وعلاه ما هدرتش ما قلت ودي الحاج انا شايطين وطايحين. ما تهدرش، هو قال لي ما تهدرش. شكون اللي قال لك ما تهدرش؟ قريب شي قال لي الزيارة بيني وبينك، قال لي ما تهدرش، قال لي امي السمانه وعندي الكبش تاعكم. هيا ها هدر انت يا ضرك في بلاصتي يا نعم. وانا طقت نهضر معاهم. وانا طقت نهضر معاهم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هاو نضرك ضرك ما هي النعجه وانا حتى ركبت كل نجيبوها سيدي. هاو كي ضرك نجيبوها وانت راك مخلينا حنايا في السيمانة ولا الشياطين. حنا نديرو عن طيموس. وانا محصر في نعنوع وتقول لي وضرك سكت تقول لي. الحاج ظل يحوس في الاسواق راه في كل السوق راه. هاو قال لي الحنش يا ولدي، قال لي الحنش كبير يشرط البقري ومع عشتيانه في قطنينه. انا غلطت انا والله لا. هاو قال لي نعنوع، قال لي باللي الحنش كلاها وما صبناهاش وروحنا انا ونعنوع عند قريب شي. هذيك حكاية وصية الحاج هذيك ما ديرش عليها، هذيك حكاية وصية الميلود شيء غير الكبش شيء اخر. النعجه الميلود اطلق ال 200,000 اطلق ال 200,000 اطلق. ودي راه عندها سمانه هذيك الحاج واش من ياك الحاج صوبت بها انايا الحاج. شكون اللي صاب النعجه؟ نعنوع قلع له 200,000. ما بغاش يهدر ما بغاش يقر هذا. الحاج وعطيها لي انايا، انا نروح نجيب النعجه غدوه ان شاء الله. déjà دروك نروح نجيب النعجه. في ضمانتها النعجه. لا قريب شي ما على باله ما انت ما قلتلاش باللي هذا ماشي كبش نعجة. يا وقلت لها قال لي يا ودي على بالي، قال لي تم بعد على بالي، قال لي بغيت نقول للبيوت، قال لي ما عنده لا تليفون لا والو، قال لي بغيت نقول له واحد دي النعجه. قلت له صح ها انت على ما تجيبها له، قال لي ما قعدش، قال لي صوتها كيف ما قعدش؟ قال لي ما شتهاش من جدها قعد؟ قال لي ما شتهاش كاع انا، قال لي تابين الغدوه من ذا، قال لي هو قال لي متى القاها لي الكبش معاهم وروح. على الشيطان. وضربت النحو درت روحك كاع ما على بالك شيء، وحنا نهضروا ونقولوا وانت يلا هنعنوع بين الدها ونعنوع كلاها، ومن بعد دورت هذه اكلها الحنش وكلاها هذيك. كنا نهضروا على النعجه ترى كيما ذاك اللي كيما والحاجة غير حاجة نعنوع داها كل شيء مسحو فيا. قول صح الحاج ما شكيتش فيا. هو اللي يجمر فيا، هو اللي يقول لي نعنوع ما تخطيش من نعنوع. راه كيما ذاك اللي كلا الذيب اللي كلا النعجه ولا كلا الواحد نعجة، ولا كل ما يصيب الذيب فايت الذيب هذاك يقول هذاك هو الذيب. ولا 40 عام ولا كل ما يصيب الذيب فايت يقول هذاك هو اللي كلا لي النعجه. هو الذيب اللي كلاها بالك مات. ولا غير ما يصيب ذيب يقول لهم هذا هو اللي كلا لي النعجه. هذا يتسمى علينا هاو ذاك الحية اللي يضيع نعنوع، هاي اللي يضيع نعنوع. هاو غير الحاجة اللي يضيع نعنوع. لا هي غلطه صرات دوك نروح عند قريب شي حاجة نجي نشوفوا نقولوا. لا ما تروح، ما عنده ما الاخر، ما خلي نعنوع يدبر راسه، خلي نعنوع يدبر راسه. دروك تنقلعها 200,000 ان شاء الله يغلي نقلعت الخميس. هذوك تنقلع 200,000 ونديها انايا. بصح هي خاطيه ما خسرتها. لا الخميس الجاي نقلعها لك الحاج معليش. سي المهم حنا سبنا النعجه وسي. هاو كي المهم سبناها، هاو كنت هي اللي مديتها بيدك الميلود. يوم ساعة انا قال لي انا الحاج انا ما تزيدش الله يرحم والديك، ما تزيدش تخليه قبل النعاج هذا. ما فهمتش. سمعت هذا اعطيه المسحة وخليه غاديك ينقش. غير تاع تماره، هذا غير تاع تماره ماشي تاع على ما ربي نوض. روحوا جيبوها، روحوا جيبوها، انا نقعد هنا قبل شوية. روحوا ضروك ادي شوية اللي معاك، ادوا هاي ادوا شوية اللي معاكم وروحوا عنده جيبوها ضروك اليوم نشوف ذا النعجه انايا شتا هو لا.